النهارده هنكمل اللي احنا بدأنا امبارح. احنا امبارح كنا اتكلمنا عن ايه؟ لو حد فاكر. حد فاكر احنا كنا اتكلمنا عن ايه؟ مساقط. عرفنا يعني ايه مساقط. لو اتكلمنا المره اللي فاتت وقلنا الثلاث مساقط هم عباره عن 3 صور لجسم واحد. الثلاث مساقط هم 3 صور لجسم واحد. واتكلمنا وادينا مثلا للعربيه وبعض الاشكال الهندسيه، واتكلمنا عن القطاعات وقلنا يعني ايه قطاعات. القطاعات يعني ايه في الرسم، واجيب القطاع ازاي، ويبقى شكل القطاع معمول ازاي. ده اللي احنا اتكلمنا عنه المره اللي فاتت. واتكلمنا قلنا يعني ايه قسم الميكانيكا، قلنا ان انت قسم الهيدروليك ده فرع او تخصص من ضمن تخصصات الميكانيكا، عشان الميكانيكا تخصصاتها كتيره جدا. ده اللي احنا قلناه امبارح. وبدانا نتكلم برضو عن ازاي تقسم لوحه، وازاي تحط ال3 مساقط في لوحه بشكل متناسق. قبل ما نبدا بقى نرسم، احنا عاوزين نتكلم عن شويه حاجات كده هتقابلنا في الرسم. يعني في المساقط لما يجي لك رسمه او لما يجي لك مسقط بيبقى في حاجات صغيره جدا كده لازم تبقى فاهمها عشان لما تجي لك ما تحتارش فيها. اول حاجه هنتكلم عنها، هنتكلم عن الاشكال الهندسيه. الاشكال الهندسيه ديت انت كراجل تخصص ميكانيكا لازم تبقى عارفها. لازم تعرف ايه هي الاشكال الهندسيه اللي هي هتقابلك او اللي انت هتتعامل معاها. اول حاجه هنتكلم عنها هو المنشور. حد عارف يعني ايه كلمه منشور؟ سمعت الكلمه دي قبل كده؟ طيب المنشور او جت في بالك ايه اول ما قلت كلمه منشور؟ انا منشار يعني منشور؟ لا ما سمعتش قبل كده كلمه المنشور دي خالص؟ ولا في ثالثه اعدادي كلمه حاجه اسمها المنشور الثلاثي؟ سمعتوا قبل كده عن الموضوع ده؟ طيب تعالى بقى نفهم يعني ايه كلمه منشور ويعني ايه اشكال هندسيه. كلمه منشور هو جسم مجسم ليه طول وليه عرض وليه ارتفاع وليه قاعدتين شبه بعض. تاني هو جسم مجسم ليه طول وليه عرض وليه ارتفاع وليه قاعدتين شبه بعض بالظبط، متوازيتين متساويتين. ده اسمه منشور. جسم مجسم كده ليه طول وليه عرض وليه ارتفاع وليه قاعدتين زي بعض بالظبط ومتوازيين بالظبط. لو القاعده دي مربعه يعني اضلاعها كلها زي بعض يبقى ده منشور رباعي. تمام كده؟ طب افرض القاعده بتاعتنا دي مش مربعه، افرض القاعده بتاعتنا دي افرض القاعده بتاعته مثلثه، ده اسمه منشور ايه؟ ثلاثي. القاعده بتاعته مخمسه، منشور خماسي. القاعده بتاعته مسدسه، منشور سداسي. افرض القاعده بتاعته ولا مسدسه ولا مربعه ولا مثلثه، افرض القاعده بتاعته مدوره. طلع من المنشور بقى اسمه ايه بقى؟ الشكل اسمه ايه؟ لا اسطوانه. ده اسمه اسطوانه. طلع من المنشور خالص اول ما القاعده بتاعته بقت مدوره. اسطوانه. اسطوانه عامله ازاي؟ ليها قاعدتين دايره وليها جسم اسطواني بالشكل ده. دي اسطوانه. تمام كده؟ خلي بالك من الحاجات دي عشان الحاجات دي لازم تبقى عارفها عشان هتقابلك. اقول لك الجسم ده اسطواني، الجسم ده منشور، الجسم ده هتكلم عن بقيه الاجزاء دلوقتي. طيب افرض عندي جسم مجسم ليه طول وليه عرض وليه ارتفاع بس ليه قاعده واحده بس، ده بقى اسمه ايه؟ هو مجسم برضه اهو وليه طول وليه عرض وليه ارتفاع بس ملوش الا قاعده واحده، مش زي ده ليه قاعدتين. ده اسمه ايه بقى؟ هرم. برضه لو القاعده بتاعته مربعه يبقى هرم رباعي، القاعده بتاعته مثلثه يبقى هرم ثلاثي، على حسب القاعده، على حسب اسم الايه؟ الهرم. حد عارف الهرم بتاع الجيزه القاعده بتاعته مثلثه ولا مربعه؟ الهرم بتاعته بتاعتك بتاعت الجيزه هرم خوف وفقر ومنكر. القاعده بتاعته مربعه مثلثه؟ مربعه. ايه رايك انت في الموضوع ده؟ يا عم انت بقول ليه هو مربعه. تمام كده؟ طيب مش هو ده موضوعنا، بس انت مش معقوله يعني يكون الهرم بتاعك مش عارف القعده بتاعته شكلها عامل ازاي. تمام. طب افرض القعده
ولا مربعه ولا مثلثه ولا مسدسه. افرض القاعده بتاعته مدوره، هيبقى شكل اسطوانه. بقى اسمه ايه ده بقى؟ لا مش اسطوانه بقى. الاسطوانه اهي ليها قعدتين، ده ليه قاعده واحده بس، اسمه ايه ده؟ حد عارف اسمه؟ اللي هو لا مش الطربوش اللي بتشاور عليه، لا. ها اسمه ايه ده بقى؟ اسمه مخروط. اسمه ايه؟ لا الاشكال الهندسيه دي لازم تكون عارفها، انت راجل في قسم ميكانيكا وتعليم فني، اشكال الهندسيه لازم تعرفها. يقول لك مثلا الجسم في المكنه الحته دي شكلها مخروطي، ما انت عارف يعني ايه مخروطي. الحته دي اسطوانه، ما انت عارف يعني ايه اسطوانه. الحته دي منشور مربع، عارف يعني ايه منشور مربع؟ منشور مثلث. الحاجات دي لازم تبقى عارفها كويس جدا، الاشكال الهندسيه. تمام كده؟ دي الاشكال الهندسيه سهله جدا، ما فيش اي حاجه خالص. كلمه منشور جسم مجسم ليه طول وليه عرض وليه قاعدتين زي بعض بالظبط ومتوازيين. الهرم ليه قاعده واحده بس. الاسطوانه القاعدتين بتاعها مدورين، المفروض قاعده واحده بس مدوره. تمام كده؟ يبقى دي الاشكال الهندسيه. طيب تعال نشوف شويه حاجات ثانيه برضه هتقابلنا في الرسم، عشان لما نيجي نرسم ويقابلك حاجه تبقى انت فاهم انت بترسم ايه، او على الاقل تبقى عارف اسمها ايه. لو انا عندي حته حديده عامله كده شبه علبه الكبريت، تمام؟ قد علبه الكبريت بالظبط، تمام يا رجاله؟ دي حته حديده كده مربعه. الحديده دي انا عاوز اعملها صاموله،